تعالوا نروح مكان بعيد شوية عن الزحمة، زحمة المدن. احنا دلوقتي في ولاية بافاريا. ولاية بافاريا يعني فرع BM المشهور، واستاد الاليانس ارينا، وبرج الاولمبيات، وكمان الحديقة بتاعت الاولمبيات هنا. وده غير كمان وجود المباني والكنائس القديمة والعريقة جدا، والناس بتيجي من اخر الدنيا عشان تيجي بس تزورها. ولكن اللي فاكر ان احنا رايحين الاماكن ديت، فاحنا مش رايحين في ولا مكان من الاماكن دي خالص. تعالوا نروح عند القرى وسط الجبال والانهار والخضرة والبحيرات. قعدت الفترة اللي فاتت أدور على أجمل مكان في طبيعة في ألمانيا، وهو ده اللي احنا بنجري وراه في الفيديو بتاع النهارده. عديت على مدينة ميونخ، ولكن احنا دلوقتي في قرية جارمش، وديت على الحدود مع النمسا. اللي بيميز القرية دي إنها تعتبر وسط جبال الألب. القرية دي بيجي لها زوار كتير طول السنة، سواء شتاء أو صيف، وده لأن في وقت الشتاء بيبقى الجبال كلها مليانة تلج، والناس بتيجي تتزلج على التلج هنا. وطبعا باقي فصول السنة بيبقى منظر الطبيعة هنا جميل جدا. أنا دوب لسه واصل، ولكن إن شاء الله هحاول النهارده أروح أول مكان من الأماكن اللي أنزورها. اهلا بكم يا جماعه في ريف الالماني. طبعا ان شاء الله برضو في فيديو تاني اكيد هنروح منطقه ميونخ ونصور الحاجات التانية اللي هي المباني والمصانع والكلام الجميل ده، بس مش الفيديو ده. انا اكتر حاجه احبها الطبيعه، يعني هات لي شجرتين وهات لي بقره وهتلاقيني قاعد مبسوط جدا. شوفوا الجمال، شوفوا المنظر ورايا عامل ازاي، بصوا الجبال هناك عامله ازاي، ايه ده، سبحان الله. الفكره بقى ان بعد ما بنزل بالباص همشي لي حبه حلوين، ولكن الصراحة المنظر رائع، الواحد مش حاسس بتعب. إن شاء الله نلحق أول نقطة لينا قبل وقت الغروب، ناخد صورة عظمة هناك. طبعا اللي حابب يشوف الصور فأنا بنزل الصور على صفحتي على الانستا وعلى الفيسبوك، هسيب لكم اللينكات في الديسكربشن تحت الفيديو اللي حابب يشوف الصور بتاعت الرحلة. شوفوا لقيتي هنا، هلا هلا يا عيال، هلا. الله منظرهم جميل، بصوا كلهم بيجروا عليا. بصوا المنظر يا جماعة من ازاي، يا سبحان الله. بس أخدنا كام صورة، يلا سلام. الواحد هيقعد يضيع وقته في حاجات غريبة، ولا نلحق غروب ولا نلحق غيره. وصلنا يا جماعة لوكيشن تصوير، والمكان فاضي مفيش حد خالص، أنا لوحدي في المنطقة كلها. احنا ناخد كام شوط عظمة هنا في المكان قبل وقت الغروب الحمد لله، وعدو الواحد يلحق يرجع عشان يتمشى حوالي تلت ساعة قبل ما اوصل تاني للباص بتاعت حركة مدينة ليل. بس وتقريبا كده خلصنا النهاردة، بكرة إن شاء الله هنروح أماكن تانية. شفت سكن في المنطقة دي، منطقة هادية جدا، ولكن أنا الوحيد اللي عامل إزعاج بالشنطة بتاعته. شايفين من غير شنطة، هدوء وعصافير وجو جميل. الشنطة بتاعتي عامل إزعاج في الشارع كله. حرام عليك يا أخي، ليه كده؟ ليه؟ ده المكان. ماشي، وصلنا المكان والراجل استضافنا على أكل. Hello. Thank you so much for this. No problem. Bon appetit. بس فهنبدأ ناكل بقى. دي يا جماعة الغرفة اللي هقعد فيها، هي دي، وبس. نشوفكم بكرة إن شاء الله. السلام عليكم، أهلا بيكم في تاني يوم. اتحركنا برضو وقت الفجر وطالعين على تاني مكان لينا. ده المحطة واحنا رايحين الأيبزي، ده المكان اللي طالعين دلوقتي. وصلنا قرية جريناو ودلوقتي رايحين على البحيرة. في قرية جريناو في تلفريك، بيطلعكوا على أعلى نقطة في ألمانيا، فغالبا هنخلص البحيرة وبعدين نطلع إن شاء الله. هنا المكان فيه محلات، وفي هنا مطعم. المكان هنا مخدم، وفي كمان انك تركب مركب او كده رافتنج، وفي برضه سباحه، بس الجو ده ما ينفعلوش سباحه ابدا يعني. انا جاي ليه بقى بدري عشان نلحق الشمس، لان بيحصل سحر في الميه لما الشمس تطلع كده والميه تبدا تتبخر، بيبقى المنظر خرافي. ده اللي انا متوقعه يعني. بدأت هنا زي ما انتم شايفين، بدأت بس خفيف لسه جدا، فمستني الشمس تطلع شوية. ورغم ان المكان سياحي بس ما فيش اي حد زي امبارح برضه، فواضح ان انا الوحيد اللي باجي في المواعيد الغريبة دي.
نص كمان في هنا بطتين سمكة تحت. وده المنظر. وهنا يا جماعة مراكب رافتنج الساعة، المركب بالساعة ب15 يورو. بصوا هنا في جسر والمنظر اللي احنا شفناه المعتاد، والجبال الكبيرة أكبر جبال هنا من الناحية دي. وامبارح فرجتكم على شوية خرفان والنهاردة على بطتين، مش هنمكم من حاجة اهو. بس دلوقتي بتحرك على محطة التلفريك عشان نطلع فوق الجبل، أعلى جبل في ألمانيا. ولأن الواحد لسه مفطرش فهروح أفطر الأول وبعدين نبقى نطلع فوق إن شاء الله. التلفريك يا جماعة المنظر هنا عامل ازاي. اللي هناك دي غيوم وشوية تلج والجو فعليا تلج. ترى درجة الحرارة هنا -5 حاليا. جميل الأماكن اللي زي كده المفروض عشان تاخد صورة حلوة ما تتهزش، والواحد أصلا يتجمد مكانه، الواحد مش عارف يتحرك، فالصور طالعة حلوة. يا جماعة القرية اللي كنا عندها هي اللي ورا دي. شوف دلوقتي منظر الغيوم وهي داخلة علينا. الغيوم داخلة على الجبل. وهنا يا جماعة عاملين مكان حاطين فيه أشكال كريستالات التلج كلها، كاتبين عن كل شكل امتى بيحصل والكلام ده. وهنا حاطين زي عينات ميكروسكوب. المحطة اللي احنا فيها دلوقتي ديت بتوصل ألمانيا بالنمسا. في تلفريك بينزلك على ألمانيا وتلفريك تاني بينزلك على النمسا. فأنا حاليا في أرض النمسا بس مش واخد التلفريك إن أنا أنزل النمسا. حتى هنا اليوفط بدأوا يحطوا صور إيرفالد ديت موجودة في النمسا. ده غير إن شركة الاتصال بدأت تبعت عروض للنمسا، ولما أطلع من النمسا أدخل ألمانيا هيبعتوا عروض لألمانيا. فالموضوع صعب الصراحة. فيا ريت يا جماعه اللي يعرف حل المشكله دي يقول لي. التلج يا جماعة اللي بيزحلق أهو، وقفنا عليه أخيرا. أنا أعتبر خلصت المكان خلاص، بس الصراحة مش قادر أستغنى عن صوت التلج. صوت التلج ده رائع يا جدعان، بحب الصوت ده جدا. مش قادر أنزل عشان التلج اللي موجود على الأرض ده. أنا يعني إنسان تافه. يا جماعة احنا بنلعب ببجي تهريج وما بيلعبوها جد. دول نازلين لسه من الطيارة، رموهم من الطيارة. قربنا نوصل لآخر مكان لينا إن شاء الله، وهو كهف. زي ما انتم شايفين احنا ماشيين جنب النهر على طول، مشينا كده لمدة 45 دقيقة، ففي مشي كتير. وداخلين كهف هنشوف المنظر جوه عامل ازاي. ندخل من هنا وزي ما انتم شايفين النهر اهو، هندخل احنا بين الجبال، فيلا بينا. يا جماعة أخيرا طلعنا من الكهف. معظم الناس بيروحوا راجعين تاني عشان في هايكنج كتير، في مشي كتير، ففي ناس بترجع تاني بتدخل مخالف. لكن لا، خلينا نكمل للآخر، ممكن نلاقي منظر حلو ولا حاجة في الآخر. افتكر اني قلت لك بلاش. واضح إن الناس كان كلامها صح، مفيش حاجة قدام. عامل لي فازلوكا. بعد مشي كتير في الآخر هو النهر، آخرك النهر. فقعدت هنا جنب النهر وبس. تقريبا كده خلصنا المكان هنا. اللي عايز يوفر على نفس المشي في برضه حنطور هنا، هيوفر عليه حوالي 3 ساعة مشي. بس يا جماعة هنقفل الفيديو بتاعنا بآخر مكان لينا. ده انت شفتوه امبارح، ده يعتبر خرفان وبتاع كلام فاضي صح؟ لكن الجديد بقى ده حيوانات اللاما. حيوانات اللاما. وبكده نكون خلصنا فيديو جرمش من مزرعة اللاما. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة، وما تنسوش اللي حابب يشوف الصور بتاعت الرحلة ممكن يضيفنا على الانستا وعلى الفيسبوك، هيلاقي اللينكات في الديسكربشن تحت الفيديو. واشوفكم ان شاء الله يا جماعة في فيديو تاني.